الجنود العائدين من المعركة واضعين ورودا في فوهات البنادق عادت. لا أحد يتوقع أمام طلتها كم عانت، وفي أي الخنادق لا الفنادق أقامت، ولا كم من الهجمات صدت. عزلاء انتصرت بتلك الهشاشة التي صنعت أسطورة شجاعتها. لقد أكسبها الظلم حصانة الإيمان، ما أدركت أن طغاة الحب كطغاة الشعوب، جبابرة على النساء وصغار أمام من يفوقهم جبروتا، وأن سيدك أيضا له سيدة، وطاغيتك له من يخشاه. صغر الساد في عينيها وغدت سيدة نفسها، لا تخاف غير الله ولا تنبهر إلا بأصغر كائناته.